الفخامة والجمال والأناقة والألوان والتنسيقات كلها بكوخ شارع فلسطين. يعني ماكو داعي تدوخين عقلك وتحتارين شنو تلبسين شنو تنسقين، مجرد انه تتابعينا وتعطينا like راح يوصل لك كل فيديو حلو بتنسيقه حلوة وكل شيء موجود. يعني ماكو داعي تنتظرون screen تشوفون تدورون، يعني ما تدورون، كل شيء تلقوه جاهز، مجرد تدخلون direct تدزون الصورة واحنا ندز لكم اياها لحد البيت او تجون تزورونا كيفكم بعد. اليوم وصلت لنا مجموعة من الكتاب كلش حلوة لطيفة قطعه فخمة وحلوه وترهم كلش تنسيقات الاكسسوارات. بنفس الوقت حابة اشوفكم هذا اللون الثاني اللي يكون بهالشكل، خامته كلش حلوة وانيقه بنفس الوقت. الحلو بيه سعره يكون 29,750 وقياساته تبلش من 36 لحد ال 44. تعالوا وياي خليني اشوفكم شوفوا هاي السترة بهذا اللون الحلو اللي تكون بهالشكل، هم قطعه كلش مميزة وحلوه بنفس الوقت. وعندنا هذا الموديل اللي انا لبست لكم اياه ذاك اليوم ورجع تكرر، كلش حلو وبعده قياسات وبنفس السعر وهذا اللون اللي اختاروا الموديل اللي تحبوه اللي يعجبكم. وهي تنسيقات وهي اشياء راح تلقوها وين بالسلميه.